انت بعدا غير اسكت، من هنا للشهر غادي تطير في التعديل الحكومي. كيفاش غادي نسكت السي الرئيس وانا هو الناطق الرسمي؟ وزيدون وحنا اش كنديروا؟ حنايا غير كنهضروا الديار ديال الله سبحانه وتعالى. وملي ما كديرش علاش كتقول للناس غادي نحيد الساعة الاضافية هذه 3 سنين وهما كيتسناو؟ والف كتعوم في البانيو، عوم في البانيو. واش تاكل شي تصريحات غتجيب ليا الشلل، دعيناك لله. صحتك السي الرئيس تكايس، راه ما عندنا حتى الدواء في السبيطار باش نداويوك. ال matériel كله تنهب ومشى لل privé، وحتى الاطباء اللي غاديين يداويوك داتهم فرنسا. اسيدي ندوزو هادي. والوزيره بن علي اللي عوض ما تجيب لينا حلول الطاقة البديلة جابت لينا الزبل، وكملتها وجملتها بدوك الطوموبيلات الغاليين ال high class اللي شراتهم من فلوس الشعب. ناري غادي تقتلوني. واش بنت لك غير انا دابا السي الرئيس؟ طلقتوا عليا الاعلام، الوزيرة هي تباست، هي جابت الزبل، هي شرات الطوموبيلات، واخنوش اللي كل نهار كيدوز الراسو صفقة بالملاير، ما بانش ليكم؟ سيدي الرئيس، عافاك عندي طلب ديال انكم تضاعفوا لينا الوجبات في المطعم ديال البرلمان. داكشي بصراحة ما قادش، وما كتجي فين تبدا الجلسة حتى كيضرنا الجوع.